جيسبر هاد لا فيديو يصدق حسن من دوك الاولين اللي درنا. المهم هادي نورمالمون هي البارتيه الاولى، هادي هي البدايه ديال التي بي دو ريبرودكسيون. غادي نبداو من باج نيميرو 10 اللي نورمالمون هي هادي. الشيء الاخر اللي قبل هو لي تيوري اوندو سامبيوتيك بريمير و سكوندير. ما فهمتوش ولا شي حاجه نديرو نتوما شي فيديو ماشي مشكل. المهم غنبداو بالستركتور والفونكسيون ديال لي زابيكس ديال الفيجيتو. لي زابيكس ديال لي فيجيتو سيتادير هو هذيك البارتي اللي كتكون ابيكال ولا سوب ابيكال. دونك هنايا في لو كور ديالنا بدا لينا البروف خدا لينا غير لي زيكزامبل، ما خداش كلشي. دار لينا لو كا ديال لي سبرمافيت، دار لينا لي كا ديال البتيريدوفيت، الكا ديال لي بريوفيت والكا ديال لي زانك. شحال ما قسمنا داكشي وقدينا غادي يبان لكم الكور حسن من هذاك سميتو. المهم بلوس دو ديتاي غتلقاو في البوليكوب، مي كنحاول ناخذ ليسونسيال باش نحاول ما امكن الفيديو يجي قصير وما تملوش ويدوز دغيا. المهم بالنسبه لنيميرو لاباج نيميرو 10 كنبداو بانه ستركتور ديال لابيكس كولينير عند لي سبرمافيت. شنو الناش كيكون عندك بعدا هنايا الا جيتو تشوفوا داير لكم واحد الشيما راه كاينه تما. غالبا البروف غادي يحط لنا لي شيما، لا ما حطهمش غادي يحط لنا لي زيتاب ديال لي شيما. المهم كاين هنايا عندنا واحد لي زيتاب ديال الفورماسيون ديال هادشي. المهم حنا غنوصلوا ليها ان شاء الله. كنحاول ما امكن نزرب باش ما يجيش هادشي طويل. دونك لي ستركتور ديال لابيكس كولينير يعني في لاتيج ديالنا هذه هي لا بلونط. بلاتي نكتب لكم شي بلاصه اللي غتبان. هذه هي لا بلونط ديالنا في لاتيج. ها لي راسين ها هما، لي بورجون ها هما ياك، لي بورجون ها بورجون ها راسين، هنايا ابيكس. هاد لابيكس هذا شنو كنعرفو عليه فاش قرينا في الاس 5؟ كنقراو على انه هنا كيكون عندنا لو ميريستيم. يعني لو ميريستيم هو اللي كيدير لينا لا ديفيزيون سيلولار. هي واحد لاكوش سيلولار كدير لا ديفيزيون سون ليميت ولا سون زاريتي ولا سون شي حاجه. المهم ما كتحدثش. علاش ما كتحدثش؟ غادي نعرفو دابا حنا علاش. كنمشيو كنلقاو بانه في لابيكس ديالنا هذا هو الراس. يعني نورمالمون راه لا تيج راه طويل وهابط ياك، وعاد كاينين لي بورجون كيف وريتكم في داك الشيما تما. كاينه لا تونيكا. التونيكا هي لا كوش البلو اكستيريور، يعني هو اللي كدير لينا لا بروتيكسيون بحال واحد الكيتوكو صغيره، غير هي كتكون كوش بلوز او موان كتكون سيلولار و بلوز او موان ستراتيجيك. جوي رول دو بروتيكسيون نورمالمون هادشي اللي غيكون. لو كوربوس قال لك هذا الكوربوس هذا ملي كيكون في ليطا فيجيتاتيف كيكون ستابل ما كيتحركش، ولكن بوي ابري ملي كيجيو لي كونديسيون ديال الشونجمون كليماتيك وداكشي كيوقعوا لي سينون. داكشي اللي قرينا في الاس 5 في لا فيزيولوجي فيجيتال كيولي في ليطا ريبرودكتور. دونك كيكون في ليطا فيجيتاتيف وليطا ريبرودكتور. غتلقاو البروف داوي عليه تما في البوليكوب. بي ابخي قال لك عندنا لو ميريستيم ميدولار. لو ميريستيم ميدولار هو اللي كيدير لنا لا فورماسيون ديال لي تيسو بارونشيم ميدولار ولا موال ياك. بارونشيم ميدولار هو اللي كيدير لا سوتيان، معاه كيكونوا لي تيسو كوندكتور في الجناب ديالو. عاد كيكون عندنا الانو انيسيال. الانو انيسيال راك شفتو عاوتاني الكور ديال اس 5 كتشوفوا بانه هو اللي كيدير لنا لي ديفيزيون ميريستيماتيك حتى هو، وكيعطينا لي فوي بلوس لي كورس. نورمالمون هادشي راه ساهل. من هنا كيخرجوا لي بورجون. صراحه الا جيت تشوفوا هاد لانو انيسيال هو اللي كيخرج لنا لي بورجون ديال لا بلونط. عاد هنايا ميريستيم فوليار نورمالمون ام اف. لو ميريستيم فوليار هو اللي كيدير لنا ديفيزيون ياك. هو واحد ميريستيم لونسومبل دي سيلول كيدير لنا ديفيزيون باش كيطلع لنا واحد لافيل. هادي اللي كتشوفوها نتوما جنب ولا جيتو تشوفوها اون فاس راها اون فوي. المهم سولون ليسبيس ديالها. عاد كيكون عندنا واحد لي فيل هنايا. هادوك لي فيل كيكونوا لو كوردون بريكومبيون بروكومبيون. هادو لي كوردون بروكومبيون هما اللي كيوقع ليهم كيفاش هما دوك السلوكه هذوك الخيوط الكابليات باش كابليات هما اللي كيديروا لا ليزون ما بين لا فوي وكيديروا لا ليزون ما بين لي تيسو كوندكتور ديال لا تيج. دونك لحد الان هادشي اللي كاين. تونيكا كوربوس لانو انيسيال ميريستيم ميدولار لو ميريستيم فوليير و لي كوردون بروكومبيون. غادي راه سولات واحد البنت عليها في الجروب قبيله بانه واش هو اللي كيربط. راه هو اللي كيربط ما بين لي كوردون بروكومبيون ديال لا فوي كيتربطوا مع لي تيسو كوندكتور. راه سي نورمال حيت هنا ملي كدير لا فوي كدير لا فوتوسينتيز. جيسبر يكون كيبان لكم هاد البلانش. ملي كدير لا فوتوسينتيز باش كدوز هذاك السيف الابوغي كتجيبو بهاد لي كوردون هادو. يعني ضروري خاصنا نيرفا ماشي نيرفيو، خاصها نيرفير باش تكومونيك باش دير لا كومونيكاسيون. بون
جيسبر حد هنا يكون باين. دابا هذا هو الراس ديال السومي ديال لا بلونط ولا د لا تيج. دونك هنا كيقول لك منين كيجيونا حنا لي تيج ولا لي فوي. جيسبر هاد الفكره هادي تكون توصل لكم. هادي غنقول لكم دابا باش يوقع لا تيج، باش يتصاوب لا تيج، باش البلونط تولي بلونط يولي عندنا هذا تيج، وهنا كيكونوا لي فوي، بعد كيكونوا لي فلور الفوق. ها لي فلور لا تيج، ها لي فوي، وهنا كيكونوا لي راسين. دابا خصكم تفهموا واحد الحاجه، لا تيج شنو هو؟ راه هو لونسومبل ديال برولونجمون، لو برولونجمون ديال لي فوي. يعني باش كتجي كتخرج وحده، كتخرج لك وحده هنا، وحده الفوق، وحده هنا، وحده الفوق، راه هو هذا منها لي فوي كيخرجوا كيديروا لي بورجون ديالهم، عاد كيتسمى هذيك لابارتي اللي كتكون تحت كتسمى تيج. كيكونوا سوا اوبوزي سوا بلاتي. المهم راه كنا شفناها في التيب ديال اس 2 وحدين كيكونوا نسيت على سميتو، سوا كيكونوا او ميم بلون سوا كيكونوا التيرن، اوبوزي ولا التيرن، ما عقلتش بالضبط، ولكن سا فا ديبون دو لاسبيس. المهم لوريجين دو لا فوي اي دو لا تيج كنكونوا 3 ديال لي فاز. هاد لي فاز، لا فاز الاولى كتكون ليميسيون فوليير. خديت لكم انا الاسونسيال ديال هادوك لي مو باش حتى اللي بغى يحفظ يشوف غير شويه هنا ويقرا داك بوليكوب ويبقى عاقل على شويه التشارج ويمشي يحطو في ليكزامان. ليميسيون فوليير شنو هو؟ كتجي تشوف بانه هاد لانو انيسيال كيبداو لي ديفيزيون سيلولير عنده، بحال كيعطيك كيعطي واحد الحدبه صغيره. ها نتوما كيكون هذا هو لابيكس، وكيجي هذا كيبقى يوقع ليه واحد لا ديفيزيون سيلولير. هذا هو الانيسيون فوليير. دابا حنا في الراس ديال لا بلونط، فهمتي؟ مابغيتش نخسر هادشي باش ما نركونوش. فوالا قلت لكم كيكون هذاك هو الانيسيون فوليير. يعني الا جيتو تشوفوا هنايا، ها هو كيكون عندك هنايا كيكون عندك لا فوي، هذه لا فوي، هذا لا تيج، هذا هو الميريستيم ديالو. و الانيسيون فوليير انيسيوم جايه من الكلمه ديال انيسيال، فوليير سي دو لا فوي، غير هذاك راه غير ادجيكتيف كيغيبدا يتحول في لافاز. دونك لحد الان هنايا قلت لكم بان كيدير لنا واحد لا ديفيزيون سيلولير، ودابون على داك لي ديفيزيون سيلولير غادا تبدا تخرج لينا لا فوي ديالنا. يعني غادي يبدا يعواج حتى غادي يخرج. المهم قال لك الانيسيون فولي الانو انيسيال. شكون هو لوريجين ديال هادو؟ كيف شيرت لكم هنايا قلت لكم هو لانو انيسيال كيدير لنا لي فوي بلوس ليكورس. قال لك الارجيسمون دونك لاباريسيون ديال لي فوي. دونك ملي كتوقع ليلارجيسمون داكشي اللي قلتو بالعربيه قلت لكم دابا انا بالفرونسي، عقلوا عليها. لينيسيون فوليير سي لا بروميير فاز دو لا فورماسيون دي لي فوي، و بي ابري d'après l'anneau initial on a des divisions cellulaires qui vont permettre l'apparition de la feuille. هذا l'étape الاول في لا باج 10 11 جو بونس لازم انا قاعد 12 لا باج 12 في الفيغور نيميرو 2. ها هما لي زيتاب اللي كندويو عليهم. غير هنا كاينين 5، انا داوي على 3 هنايا. سا ديبون هادشي اللي انا خدام فيه دابا. دونك لينيسيون فوليير بدات لينا هنايا. غنمشيو لا دوزيام فاز. لا دوزيام فاز قال لك كيولي عندنا بريمورديوم فوليير. بريمورديوم يعني بري شي حاجه قبل مورديوم فوليير، يعني après la formation complète ديال لا فوي، يعني لا فاز موين ميدولار شي حاجه الوسط. المهم انيسيون فوليير قال لك كيوقع لينا سيرني. هاد لينيسيون فوليير سيرني ديسو دو لابيكس. سيرني يعني كيبدا يخرج لينا من التحت ديال لابيكس. ها هو لابيكس هو هذا هو لابيكس ياك. كيبدا يخرج سيرني. قلبت عليها في جوجل تراديكسيون، ما عرفتش الكلمه شنو كتعني بالضبط، مي جو بونس انه كتوقع لينا لاباريسيون ديال البريمورديوم فوليير دابخي لينيسيون فوليير. يعني داك لينيسيون فوليير اش كيوقع؟ برولونجمون في لي سيلول كورتيكال ديالو، وكيزيد كيبدا يطلع شويه في داك البارونشيم ديالو كيزيد يطلع. قالك الانو انيسيال سو رونفورم بار دي ديفيزيون انتيكلين. يعني هادوك لي ديفيزيون ديالو كيوقع لهم غير برولونجمون. ايوا دابا غادي يبقى يدير لينا ديفيزيون بحال هكا، غادي يطلع لينا لي فوي بحال هكا. جيت لابيكس تيرمينال، جيت لو بورجون تيرمينال، غادي يطلع لينا لي فوي. قالك لو بريمورديوم فوليير ديفيرونسي بور دوني دي تيسو كوندكتور. هذاك لي تيسو كوندكتور انا عقلتو هنايا دويت لكم على لي كوردون بريكومبيون. هذوك لي كوردون بروكومبيون راه هو اللي كيوقع لينا هذوك الكابليات اللي دويت عليهم قبيله.
كيوقعوا بسبب هاد البرومير ديال الفوليير. هو غادي كيخرج لينا لا في وهو غادي وكيصايب لينا لي تيسو كوندكتور كابلي فوق كابلي فوق كابلي هو غادي. ثاني حاجه شنو كنت كاتب هنايا لي بروكومبيون دو لا في سون ليي avec les cellules de la tige. Voilà داكشي اللي قلت لكم بالعربيه ولا قلت لكم بالفرنسي هنايا بان لي تيسو كوندكتور كيكونوا مربوطين بلا تيج باش ملي لا في دير لا فوتو سينتيز كتهبط لينا السيل الابوري كتعطيه لا تيج كتعطيه لي راسين اللي كيكونوا لتحت اكسيتيرا. دابا نديرو الفاز الثانيه. دونك عقلوا لينيسيون فوليير بريمورديوم فوليير وغادي نمشيو للايبوش فوليير. ايبوش فوليير هي ليتاب الثالثه سي ليتاب فينال qui va conduire à l'apparition de la feuille entière, la feuille complète. Le primordium foliaire qui a ébauche foliaire. Il y a la formation d'une assise cellulaire massif, l'origine de le bourgeon terminal. C'est-à-dire, ملي كتوقع لنا لا فورماسيون ديال ليبوش فوليير يعني لو برومورديوم فوليير ملي كيكمل لو ديفلوبمون ديالو كيولي ايبوش فوليير في لاسي ديالو هنايا كنلقاو بانه عندنا واحد اون غروند اما ديال كتكون اما ماسيف ديال لي سيلول اما ام اس ديال لي سيلول اللي كيديروا لنا ديفيزيون تما كيكونوا هذوك هما لي سيلول ديال البورجون تيرمينال بحال هكا وغادي يطلع. دونك حنا غادي نطالعين كنطلعوا لي فو ولا تيج ديالنا غادا كطوال. هادشي اللي نورمالمون كاين. Voilà, درت لكم واحد بتيت رومارك هنايا ابخي البوليكوبي. قال لك لا كروسونس دو لا في سو في بار لي سيلول دو لامب. لو لامب هو هذا لي سيلول ديالو كيكونوا لي سيلول ديالو عندهم واحد لا كروسونس اللي كتكون ديفيني ولا كتكون ليميتي يعني كيوصل لواحد النيفو لي لامب ما كيبقاوش يكبروا بزاف صافي حدو وريقه صغيره داكشي علاش كتلقى الوراق صغار ولو ترونك كتلقى طويل. هذوك عندهم لا كروسونس كتكون انديفيني ولا إليميتي في لا تيج ولكن في لا فوي كتكون لا كروسونس ديفيني ولا ليميتي. Les primordiums foliaires sont formés par des méristèmes apicales, c'est normal. Les méristèmes apicales ها هو حيت هو اللي كيخرجوا كيطلع لنا لا فوي. L'allongement de la tige est responsable de l'élongation des autres nœuds. Les autres nœuds كيكونوا واش هما دوك اللي كيكونوا الوسط هنا والله ما عقلت. المهم هذاك غالبا ديال الكورد اس 2 واقيلا. المهم ما عليناش. لحد الان هادشي اللي كاين بالنسبه للكار ديال لي سبيرمافيت في لابيكس كولينال. ثاني حاجه واحد لي تيرم كانوا في البوليكوب انا غنقولهم لكم دابا. عندنا تراس فوليير بريش فوليير وتراس غاميال. كاين واحد الشيما في البوليكوبي كتقول لكم على انه لا تيج كيكون بحال هكا وكنلقاو فيه ايبوش فوليير شي تقيبات بحال هكاك وكنلقاو فيه شي فتيحات بحال هكا شي حاجه بحال هكا. المهم انا كنت كاتب داكشي في ريزومي وكنت لحقتو لكم في الجروب نورمالمون راني فايت لايحو في الجروب. بلاتي انا غنشوف لكم لي تراس فوليير ونشوف باش نعطيكم لا ديفينيسيون ديالهم باش ما يبقى حتى حاجه ليا. ها هما لي تراس فوليير سيتادير هو واحد البرولونجمون دو سيستيم كوندكتور دو لا تيج فيغ لا في. هادو هما لي تراس فوليير راه كاينه لا شيما ديالهم في الباج 12. ها هما لي تراس. ها انتما تراس فوليير بريش فوليير تراس لا هذيك تراس فوليير حتى هي. هادي تراس فوليير بريش فوليير وهادي تراس غاميال. هذيك بي ار ما عرفتهاش قلبت عليها ما عرفتهاش ما عليناش. لي بريش فوليير قال لك لارج اوفرتور دو سيلندر سنترال يعني في لو تيسو كوندكتور يعني واحد الحفره واحد الثقبه تما ديال تيسو كوندكتور. وقال لك لي تراس غاميال سون لي تراس فوليير او برونش لاتيرال. تراس فوليير ولا برونش لاتيرال هادشي هادي هي لا ديفينيسيون اللي لقيت بالنسبه لهادو تراس فوليير بريش فوليير و تراس غاميال. بون لحد الان هادي فهمنا عنده واحد الميريستيم كيطلع هذا هو الميريستيم كامل فيه انو ايديسيال فيه ميريستيم ميدولار فيه الكوربوس اللي كيكون في ليطا فيجيتاتيف وكيولي من بعد في ليطا روبرودكتور هي فاش كيدخلوا في لا ريلاسيون سيكسيوال داكشي هذاك العجب. و لي تونيكا هي لا كوش كتكون ايبيديرميك اللي كتكون الفوق وكدير لنا لا بروتيكسيون جوي رول دو بروتيكسيون اكسيتيرا. دونك غنمشيو لابيكس كولينال ديال البتيريدوفيت. البتيريدوفيت حاله خاصه
هذا علاش حيت كنلقاو فيها كالك زون، وهي عندها واحد لا زون سوبابيكال هي اللي كتكون فيها لا ديفيزيون. لا زون سوبابيكال كامله ماشي بحال هنايا كيكون غير ميريستان فوق. لحد الان عندنا هنا زون ابيكال، زون لاتيرال، ميريستان ميدولير، بروكومبيون، يعني في لا باز نفس ستركتور. ميريستان كيدير لا ديفيزيون كيصايب لينا لي تيسيو كونديكتور، راه نورمالمون نفس ستركتور غير هنايا مختلفين. بحال دابا قالك هنايا لا زون لاتيرال قالك سو ديفيرونسيي اون ايبوش فوليير بلوس لي بروكومبيون فوليير. قالك لا زون لاتيرال بلوس لو ميريستيم ميدولير هي واحد لا زون ميريستيماتيك اللي كتكون لينا لو كورون سوب ابيكال. كورون هذاك التاج ولا هذاك البار ولا انو اللي كيكون سوب ابيكال ناريك بحال شي حاجه هنايا. بلوس ليكورس كولينار. ليكورس كولينار داكشي جيت بديت كنسى على شي مصطلحات مي بون جاسبر غادي يدوز هادشي. لو بروكومبيوم هذا بروكومبيوم كولينار. شوفوا غتعقلوا على بروكومبيوم كولينار راه هو لو تيسيو كوندكتور اللي كيدير لينا اللي كيلي داكشي اللي شرحت لكم قبيله باش ما نضيعوش الوقت. قالك لوريجين دي سيلول انترن péricycle dans la naissance de la parenchyme médulaire. ها هو عاوتاني قالك هنايا يدير لينا البارونشيم ميدولار في هذا لو كا هذا، وكيقول لك لوريجين ديالو جاي من البيريسيكل. ردوا البال لواحد القضيه، لو بيريسيكل انا كنعرفو انا بعدا قريت في الاس 5 لو بيريسيكل كيخرج منه الغسيل، انا هادشي اللي قريت. هنا في البوليكوب درت عليها واحد انتيغوغاسيون، لقينا بان البروكومبيوم كولينار لوريجين ديال لي سيلول ديالو كيجيو من البيريسيكل. فين عمرنا شفنا البيريسيكل في لاتيج؟ في لاتيج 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 المهم الصعب. المهم الله غير يحطوا عليا. المهم ما عليناش لحد الان حتى نسول البروف على هذه القضيه هذه وغنشوف. زيد قالك هنايا لحد الان هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد البارتيه هذه، يعني عطينا غير الشيما وما كاتبش لينا شي حاجه كثيره، يعني بلا ما تخلعوا كديال البيريود فيطرا ساهله وما فيهاش شي حاجه. هنايا بحال دابا هنايا كيعطيكم غير لوريجين ديال لي سيلول ياك، كيقول لكم كل سيلول اش كدير، وهي ديك القضيه ديال البيريسيكل ها هي هنايا. دونك صافي هادشي اللي كاين، يعني هادشي سوفي انكم تقراوه. غير عقلوا على بان هاد البارتيه هادي بوحد هاد البارتيه هادي شدوا ليها هادوك لي تيرم ديالها باش لا سولكم حط لكم في الشيما ولا شي حاجه او موان ما تمشيو ما تخليوهاش خاويه. ما عرفتش شنو كتبت انا هنايا كاع اصلا. هادشي اللي داير انا نيت حاط لو رول ديالو كي داير هنايا. دونك هنايا واحد اللعيبه دوا عليها هنايا قالك بان عندنا لا راميفيكاسيون. لا راميفيكاسيون ديال هاد لي بيكا وديال لي بتيريدوفيت كتكون سوا ديكوتوميك ولا تيرمينال. ديكوتوميك كتكون زعما جوج بحال هكا خارجه بحال هكا. دونك لو بوين فيجيتاتيف سي لو ليو دو لا راميفيكاسيون. لو بوين فيجيتاتيف في هاد لو كا هذا هي لا زون ابيكال، يعني هذا لو كورون كامل اللي كيدوي عليه. قال لك الا كاين عندنا لي طاي ديال لي غامو كيكونوا ايغال دونك كنسميوها راميفيكاسيون ايزوتون. الا كان عندنا لا طاي ديال لي غامو اي ان ايغال كنسميوها انيزوتون. انيزوتون فكرني في الاسكات عند البروف ديال ديال فلوريسي. المهم لحد الان هادشي اللي كاين هنايا نورمالمون. ما كنبغيش نطول بزاف عشان نقراو بوليكوب وشوفوا هادشي يقدر ينفعكم يقدر لا. المهم غنمشيو للكا ديال لي بغيوفيت. لي بغيوفيت علاش كنلقاوهم قصار؟ حيت ما عندهمش ميريستام، ولكن عندهم واحد لا سيلول ابيكال. لا سيلول ابيكال كتكون فوق في لو سومي، وهاد لا سيلول ابيكال كنلقاوها سوا كونيفورم ياك كونيفورم ها هي كتكون كونيفورم ولا كتكون تيترايدريك. تيترايدريك سيطاني عندها 3 ديال لي فاز، يعني كتكون 3 ديمونسيون، يعني من ما شفتيها عندها 3 ديال لي فاز، ولا كتكون بيفازيك يعني فيها 2 ديال الفاز. لقيت على انه كيقول بانها كتكون فيها 2 تيب ديال لي سيلول، وحده كتكون سيلول سيغمونتير والاخرى كتكون سيلول ريجينيراتريس ولا ريجينيراتيف بحال وحده كتوقع ليها لا سيغمونطاسيون والاخرى كتعاود تريجينيري لي سيلول اخرين باش تاهما يتقسموا. صافي كيبداو يطلعوا عندك لو سيغمون، عندك لي سيلول انيسيال كتكون فوق لو بورجون دورسال كيكونوا في الجناب. هادشي اللي عاطيني هنايا سي دو.
قال لك لي دو سيلول كي جوو لو رول دو لا ريجينيراسيون دو لا ريجيون ابيكال اي سيغمونتير. هذوك لي دو سيلول اللي قلت لكم كنحسبوهم ديك لا سيلول انيسيال. اوكي ابخي كنمشيو للكا ديال لي زالغ. لحد الان لي زالغ كنعرفوا بانهم اي سيلول ديال لي زالغ كتقطعها كتحطها في شي ميليو مزيان دون دي كونديسيون فافورابل، كدير لينا الديفيزيون سيلولار وكتزيد كدير ديفيزيون سيلولار وكترد لينا لانديفيدي اونتيير. قطعتيها سوا انتركالير ولا سوا فيرتيكال ولا سوا كيما قطعتي، يعني من ما خديتي الطرف ديال لا سيلول كيعاود يرد لينا لانديفيدي اونتيير. قال لك toutes les cellules sont aptes à se différencier soit intercalaire ou apicale، يعني سوا تاخذ لا سيلول من الفوق ولا تاخذها من التحت. يعني انتركالير راه غتعاود لينا عاوتاني لا ديفيزيون سيلولار. هذا قال لك هذا عنده بالاكس برينسيبال. دوينا على واحد القضيه هنا قبل ما ننساه، قال لك الكلادون. لو كلادون نورمالمون كنا كنت كورونا كنا غادي نقراو في التي بي في لا سيونس الثالثه في لا ريبرودكسيون، في لا سيونس الاخرى واقيلا الا ما كتبش غنقراو على لي تيب ديال لي كلادون. قال لك لي كلادون هو واحد لاسوسياسيون ديال دو فيلامون بلاتي دو فيلامون دو بلوريدي فورم دي سيلول ريش ان بلاس. لا بلاتي لا انا غلطت. بلاتي الكلادون ديفينيسيون ديال الكلادون هو لاسوسياسيون ديال دو فيلامون. لي دو فيلامون غالبا كيكون بحال هكا، عندك لاكس برينسيبال بحال هكا وكيجيك اكس واحد اخر هذا ولا كيجيك واحد اخر. المهم نورمالمون باش ما نخسروهاش كيكون عندك. بلاتي غنشوف لكم الشيما باش ما نعطيهاش لكم غلطه. هذا طال كلادونيان ياك، ولكن علاش سماوه كلادونيان؟ حيت كيكون فيه خارج واحد الفراغمون الاول ولا الفيلامون الاول. شنو قلت لكم؟ فيلامون ها هو الفيلامون الاول، يعني هذا هو لاكس برينسيبال، وملي كيخرج ليه واحد اخر من هنايا كيتسمى كلادون سكوندير، وهذا كلادون بريمير. عاد قال لك هادو لي بلوريدي، هادو هما البلوريدي اللي قلت لكم عليهم هنايا. قال لك هاد لي بلوريدي سو سون دي سيلول كي سون ريش اون بلاست. صافي هذا هي لا ديفينيسيون ديال بلوريدي، وهذا هو لاكس برينسيبال. ولو طال كامل كيتسمى طال كلادونيان. لحد الان هادشي اللي كاين كا دي سبرمافيت، التريدوفيت، البريوفيت ولي زار. هذا هو غروزو مودو داكشي كامل اللي عندنا في هذاك البوليكوب. يعني الا شفتوا هادشي وتزيد تقرا داكشي شويه، المهم شويه ماشي بزاف، غادي تقدر تبان لكم لي حسن.